شلونكم شخباركم؟ اليوم راح فيديو اليوم عن راح اسوي سعدية ام اللبن. ماشي، راح اسوي سعدية ام اللبن. قبل لا نبدأ لا تنسون اللايك والاشتراك، ويلا راح اسوي شكل السعدية ام اللبن واشوف ردة فعل الناس. اوكي، طبعا جايز راح اروح غير عن الناس ما يشوفون شكل السعدية ام اللبن، لأن هسه يعرفون إنه هو وقته. أوكي، يلا خلينا نسوي. طبعا جايز الحين سويت نفسي سعدية ام اللبن بس على الناس. أوكي، Crap! Excuse me? Run. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله. أقول يلا محيرين. هذول نايمين طاشين حظهم. أجيلكم فوق الباب أحتاجلكم. لا تدخلون الباب يهون. ساخن الرغاية حبيبتين. نبحث عن الشخصية. ترجعت ترجعني والله ترجعت. فينها؟ خلص المقلب قبل التسجيل. خلص المقلب وبس. يلا باي.